سلام قرقعاتي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ الحمد لله. صراحة انا بقيت كنخمم، انا فيا مرض تاع التخمام، غير انا ما كنبقاش نخمم 100 تخميمه، لا كنفوتها، ما كاين عا 200 تخميمه 300 تخميمه، غير هو انا ما كنضربش بالنقص، لا كنخاف من المضى. البنات قريعاتي، دابا انا خممت مع راسي قلت ناري يا البنات، ناري ناري يا البنات، ولا مشات حتى الكاس داتها شي فرقه اخرى من غير المغرب، والله حتى نعواجو، ها لا نعواجو، النص في المغرب غيتعوق. اويلي، وتخيلي معايا دركا الكاس داوها شي وحدين اخرين وغاديين به هكاك في المطار ومحتفلين في ال terrain ودايرين الهيلاله والقنوات ديالهم، ها نتوما الفريق الفلاني. اويلي لا اختي، لا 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 نتخيلها، ها كنخمم في داكشي خويتي كتهزني الرعده من قدامزي، لا حيت انا اصلا عقلي ما مستوعبهاش، لان عقلي مستوعب بلي الكاس مغربية وغيدوها على المغاربة وغتبقى في المغرب، ما عمرها تخرج من المغرب. الله يرضي عليكم السي وليد الركراكي، كبرتي بينا وفرحتينا في قطر وزعما رجعتي فينا الروح الرياضية تا الدراري، الله يرضي عليكم. زيدوا خويا فرحونا، زيدوا خويا فرحونا وديروا اللي عليكم وكثر من اللي عليكم، كثر من اللي عليكم. سي القجع الله يرضي عليك، حنا مديين تهمه مديينها، ياك حنا سحارين، مديين خويا تهمه باطله. شوفوا كيديروا لينا الكاس، خلونا الكاس، خلونا ما يديه حتى شي واحد، هذاك ميتشيبيشي ولا شكي يقولوا لي هذاك راه ما حكيتش من عندنا من المغرب. شوفوا كيديروا معاه يخلينا الكاس تبقى في المغرب. وعباد الله الناس خاسرين فلوسهم وخاسرين بزاف ديال الحوايج وخاسرين الحوانت وخاسرين الضيافة ودايرين جهدهم اكثر من جهدهم، وفي التالي الكاس تخرج من المغرب. على هادي ماشي الشمته، لا الشمته انا نبقى فيا الحال. دابا انا كنخمم عا كنتفكرها كيبورش عليا الحمي. انا الدراري ولا دراري قالوا لي راه من ما داوهاش المغاربة غنديروا شي حاجة في راسنا. ايوا دابا اش بغيتو ديروا لنا دروك؟ بغيتو الدراري يديروا شي حاجة في راسهم؟ ها راه قلت لكم النص في المغرب غيتعوق لما ديناش الكاس. شوفوا كيديروا الكاس، الكاس تبقى مغربية، تا واحد ما يديها لينا.